أينما نظرتم في إسلام آباد تجدون هذه اليافطات إسلام آباد توكس. هذه اليافطة هي فعليا للحديث عن المفاوضات الأمريكية الإيرانية التي تجري اليوم بطبيعة الحال. الوفد الإيراني كان وصل مساء أمس وكان التقى كذلك برئيس الوزراء الباكستاني. اليوم صباحا وصل الوفد الأمريكي نفس الأمر، تم اللقاء مع رئيس الوزراء الباكستاني والجانب الباكستاني الرسمي. خلفي هنا ما ترونه هو هذا الطريق الذي يؤدي إلى مناطق التي فيها الفنادق الأساسية التي يجلس أو يقطن فيها الوفود. ما ترونه من مبنى أبيض هناك هو أوتيل سيرينا، وهو الفندق الذي يقيم فيه الوفد الأمريكي حاليا الآن، ويبدو أنه يتم التداول فيه في الملفات والمواضيع التي سوف تطرح على طاولة المفاوضات. كذلك ترون هنا عند هذه القبة البيضاء ما يعرف بكونفنشن سنتر، وهو حيث يجتمع الصحفيون والإعلاميون لتغطية هذا الحدث الكبير والاستثنائي هنا في باكستان. وسط ما زلنا نتحدث دائما عن تكتم شديد من جانب السلطات الباكستانية لظروف هذه الاجتماعات، متى تبدأ، متى تنتهي، كيف ستكون مباشرة أو غير مباشرة. غموض ما زال يلف كل هذه التفاصيل، بوقت أنه بدأ هذا اليوم، بدأت هذه المفاوضات ولو بشكل غير مباشر حاليا، ولو على صعيد الوفود المشاركة كل على حدة. نوافيكم بالمعلومات أول بأول على شاشتي الحدث والعربية.